السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عبد الغني الشباني، مستشار جماعي، ناشط حقوقي وفاعل جمعوي ومنشط إذاعي. كنشكر أولا وكنحيي بتحية خالصة صادقة وطيبة جريدة المنار اللي تحت لي الفرصة باش أنني نحكي لكم بخلاصة على واحد الحادثة في هذا الصباح الساعة 11 بمقر جماعة الشماعية، خصوصا حدا مصلحة التعمير، حيت كنت كنقضي واحد الغرض إداري. كنت مجمع مع جوج ديال المستشارين ومع السي احمد المبيوق اللي هو مدير الجريدة ديال المنار، وإذا بي كيباغتني الخليفة الثاني ديال الرئيس أحمد الجليدي اللي تعلم يصوري الجول ودائما معروف عليه انه تيخرج الفاظ نابيه وتيستعرض العضلات ديالو كاننا كنخافوا منه، وبدا كيقول شي كيعيرنا كيشتمنا كيسبنا على اساس انني انا خاصني نفوتو. قلت لي فين كاين المشكل؟ تفاجئت انا فين المشكل. ما جاوبناش. درت بوجه الاخوان، ما بغيتش ندير شي اجراء قانوني ولا شي قلنا العواشير الى اخره. حنا كتجمعنا مع الخوت كاملين، كتجمعنا محبه واحيانا كنختلفوا، والاختلاف لا يفسد للود قضيه ونقدروا نوصلوا للخلاف. هاد السيدي اللي ضر شي حاجه يقولها لي، ولكن باش يهاجمني بالفاظ النبي، هو النائب الثاني ديال الرئيس المفروض يكون كيتمتع باخلاق عاليه. وكنقول ليه ما كنخافش منك وما عمرني تكلمت في ظهرك وما عمرني اذيتك، ولكن الان جا الوقت فين غنقول لك حنا ساكتين على شي حوايج والساكت عن الحق الشيطان اخرس. وانا منذ زمان قلت لك راه قررت ان ارفع الخوف واجهر بالحقيقه، وغضبي من الظلم بحر لا ساحل له. كنقول لك السي احمد الجليدي، اشنو المشكل اللي كاين بيناتنا؟ انت مستشار جمعي المره الثالثه على التوالي، وكل شيء تعرف سواء اعضاء مجلس جماعي او ساكنه بانك كتفتخر وكتعتز دائما بكونك كنتي كتحتسي كؤوس ديال الماحيه، اقول وتحمل المسؤوليه، وكنتي كتحضر الدورات مخمورا. وهذا الشيء ما قلناش، دابا كنقولوا بالعلالي وما كنخافوش منك. واي حاجه توقع ليا من هذا المنبر الاعلامي المتميز والحر كنحمل كامل المسؤوليه. انا كنقولها للساكنه كامله، احمد جليدي احمله كامل المسؤوليه لانه هددني وغنعرف التهديد ديالو فين غيوصل. من الان فصاعدا فانا احمل احمد جليدي النائب الثاني ديال الرئيس كامل المسؤوليه الا وقع ليا اي مشكل ولا تمسيت ولا تعطبت. وكنعاود نزيدك وكنقول لكم باش ما نخافش بان السياره انت وضعتي الاعفاء ديالك من مصلحه التعمير. كنطرح عليك سؤال، التعمير داز 7 شهور 8 شهور، علاش وضعتي الاعفاء؟ علاش تعفيتي من مصلحه التعمير؟ سؤال جاوب عليه، لان هذيك المصلحه ديال السكان وكتنوب على السكان. علاش وتزامن هذا الشيء مع تسلمك للسياره ديال المجلس الجماعي؟ كيقولوا لا ماشي ديال المجلس كذا ولكن هي ديال المجلس الجماعي. باقا ما علقاتش البلاكه ديال جيم، باقي عندها البلاك ديال دبليو داسيا. وكنظن هذا هو المشكل اللي مقلقك، انك يوصل لك بان بالفعل انا رايي كمستشار جماعي باش من صفه بغيتي تاخذ هذه السياره، اشنو هي المهام اللي كتقوم بها السي احمد الجليدي؟ اشنو هي المهام؟ عطيني على مهمه وحده قمتي بها. ياك غير المهمه ديالك ديال التعمير حيدتي مهمه التعمير، تسلمتي سياره، هذه راه جريمه، هذا راه خطر. ودائما كناشد السلطه الاقليميه في شخص السيد العامل للتدخل من اجل وضع حد لهذا السيبه والتسيب، وانا لن اسكت. واي حاجه كتوقع لي من هذا المنبر الاعلامي المتميز كنقول كنحملك احمد الجليدي كامل المسؤوليه وما كنخافش